الكلمة الآن لمعالي وزير البترول والطاقة والمعادن السيد محمد العبد الفتاح. J'invite à présent le ministre du pétrole, de l'énergie et des mines, son excellence monsieur Mohamed El Abdel Fattah, à prononcer son discours. Monsieur le ministre. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. معالي الوزير الأول، السادة والسيدات الوزراء، أصحاب السعادة السفراء ورؤساء البعثات الدبلوماسية، السادة ممثلي الهيئات الدولية، السادة الرؤساء وممثلو الشركات الدولية والوطنية، السادة المدعوون الكرام، أيها السادة والسيدات، السلام عليكم ورحمة الله. يشرفني أن أقف أمامكم بمناسبة انعقاد الدورة الخامسة لمنتدى المعادن والنفط موريتانية 2018 بمدينة نواكشوط، متقدما لكم بأخلص وأصدق معاني الامتنان والعرفان على حضوركم لفعاليات هذا المؤتمر. وأنتهز هذه الفرصة لأتمنى لضيوفنا الأعزاء مقاما سعيدا، ولأعرب لهم عن ثقتنا الكاملة في أن حضورهم النوعي والمتنوع ومشاركتهم ستساهم بدون شك في أن تكلل أعمال هذا المنتدى بالنجاح إن شاء الله. أيها السادة والسيدات، لقد تمكنت بلادنا بتوجيه سام من فخامة رئيس الجمهورية محمد بن عبد العزيز من تحقيق النجاح الكبير في السياسات الرامية إلى جعل قطاع المعادن والنفط قاطرة حقيقية لتحقيق النماء والازدهار عبر توفير ظروف ملائمة من خلال تشييد وإرساء دولة القانون بجو من الأمن والاستقرار، ووعيا بأهمية توفير متطلبات الاستثمار وإتاحة الفرص المواتية لازدهار المشاريع، وسعيا كذلك لتعزيز البنية التحتية الضرورية لتحقيق ذلك. أطلقت بلادنا مشاريع عمرانية كبرى، وأدخلت إصلاحات جوهرية، وحققت مكاسب هامة مكنت من تحسين مناخ الأعمال وجذب المستثمرين، وعززت الثقة مع الشركاء. وفي هذا الإطار عملت بلادنا على وضع استراتيجيات سمحت من بين أمور أخرى بترقية القطاع الخاص، وإصدار مدونات جديدة للمعادن والنفط، وإقرار إطار قانوني تشجيعي وتنافسي يستجيب لتطلعات واهتمامات المستثمرين. كما عملت بلادنا على إصلاح المنظومة القانونية وعصرنتها وحماية وتشجيع الاستثمارات وتبسيط الإجراءات الضرورية لممارسة الأعمال. أيها السادة والسيدات، إننا ونحن نتطلع إلى إعلان القرار النهائي للاستثمار لأكبر مشروع لإنتاج الغاز في المنطقة، وهو المشروع الذي نما وتطور حضن منظومة تشكل مثالا فريدا للتفاهم والتعاون الثنائي وحسن الجوار بين بلادنا وجمهورية السنغال الشقيقة. لتحدون الرغبة أكثر من أي وقت مضى بتطوير الشراكات الجديدة ضمن الرؤية المندمجة والهادفة إلى جعل قطاع التعدين والنفط رافدا هاما لإحراز التقدم الاجتماعي والاقتصادي وخلق الفرص بموريتانيا. ومن هذا المنبر أود أن أدعو المشاركين في هذا المؤتمر إلى المبادرة في الاستثمار في الفرص الكثيرة المتاحة في بلادنا، كما أؤكد استعداد القطاع لتقديم الدعم اللازم لهم سعيا إلى إرساء شراكة تكفل المصالح المتبادلة. وبالأخير أجدد لكم الشكر متمنيا لكم مقاما سعيدا في موريتانيا أرض الفرص الواعدة، ولأعمال المؤتمر كل النجاح والتوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.